هلو البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناه سارس ديلي. اليوم جيتكم من غوسات اللي هي لاير كيك. واش نسحقوا في هاد لا غوسات؟ 6 حبات بيض، 230 غرام تاع لا فارين، 230 غرام تاع السكر، مغرفه لا فاني ومغرفه لا ليفور. باش تعرفوا حسابكم، في كل حبه بيض ديروا فيها 38 غرام تاع لا فارين و 38 غرام تاع لو سكر. ونسحقوا بيان سور لو مولا كيك. لا بروميير شوز اللي نبداو بها هي البيض. نسيباريو لي بلون على لي جون. فوالا نكملت كامل البيض تاعي، سيباريت البلون على لي جون. دوكا ندير فيها قرصه ملح ونحطها في البيترا. نشعلو قبل اون فيتاس موين، من بعد كي يبدا البيض يطلق لي شويه رغوه نزيدلو في لا فيتاس. كي يبدا البيض يطلع شويه نرمي فيه السكر تاعي هذاك غير بالعقل، ونزيدو نخليوه يتدرب حتى يذوب لنا كاع هذاك السكر مع البيض وتولينا جوغ مورينغ. اذا شفتوه تقال حبسوا البيتران وفيريفيو اذا خلاص ما تزيدوش تخلطوه. لازم يدير لكم هكا ان باك دوازو. هنا راهو بيان. دوك نكمل نعاود نرجع البيتران ونبدا نفرغ البيض الصفر تاعي وحده بوحده. نزيد شويه في لا فيتاس باش البيض الابيض ما يحبطليش، ونكمل فيه البيض الصفر تاعي حتى يتخلط مليح. هاو البيض تاعي تخلط لي بيان. دوكا نروح نبدل لو فوي بهاد لافوي باش نخلط بها لا فارين تاعي اللي غربلتها من قبل. دوك نحط فيها لا ليفور لا فاني، نخليها تدور او ميم طون. نبدا نرمي في لا فارين تاعي غير بالعقل باش ما يحبطليش البيض اللي طلعته. خلاص راهي تخلطت لي بيان لا فارين. دوكا نحيوها. نزيد برك نفيريفي اذا ما زالت لي الفارينه من تحت. شوفوا اي تخلطت لي تري بيان. دوك راح نفرغ العجينه تاعي في لو مول. كيما راكم تشوفوا، ونحطها في لو فور كو جي بريشوفي على 180 دوغري، ونحطها طيب لمدة 30 إلى 40 دقيقة. الكيك تاعنا راهو يطيب. نروحو دوكا نوجدو لا كريم او بير. واش نسحقو في لا كريم او بير؟ نسحقو 250 غرام تاع الشوكولا ذوبتها ومازالت سخونه. نسحقو 200 غرام تاع الزبده و 100 غرام تاع سكر غلاس. نحط الشوكولا تاعي هي الاولى في الريسيبيون.
نزيد فوقها سكر غلاس. فوالا، نخلطهم. وكي تخلطوا لي بيان نزيد فيهم 200 غرام تاع الزبده كامل، نحطها هكا ونزيد نخلط. حتى تولي لي اوموجين وتولي لي اون كريم هكذا كما راكم تشوفوا، اون كريم ليس. زدت لها مغرفه كاكاو ونزيد نخلطها. كي نكمل نعمرها في لابوشادوي. لاجينواس تاعنا راهي طابت، شوفوا شحال جات خفيفه. انا راني خليتها تبرد باش تجيني سهله في التقطاع. دوكا نبدا في لو مونتاج تاع الكيك تاعنا. نحط الطبقه الاولى، نمبي بها بلو سيرو اللي خدمته انا، درت الماء والسكر طيبتهم وخليتهم يبردوا. نزيد فوقها لا كريم او بور، نعمرها بيان. ونكمل ندير لا ميم شوز مع الطبقات اللي قعدوا لي. نبداو في لا بريباراسيون تاع لا كريم شانتيي تاعنا اللي نسحقوا فيها كاس بودر شانتي مع كاس تاع الماء يكون بارد. نفرغ الماء في لا بودر ونخلطها حتى تولي لي اون كريم. هنا راني نحط فيها في لابوشادوي باش نبدا في لا ديكوراسيون تاع لو كيك. Après 2 heures de congélation نخرج لو كيك تاعي ونبقى نغطي فيه بلا كريم شانتيي اللي خدمتها. دوكا جو برون لا راكليت ونليسي لا كريم شانتيي. فوالا دوك لا كريم او بور اللي قعدت لي نشبح بها لو كونتور تاع لو كيك. هنا راني ذوبت شوكولا، دوك نحطها في هذا لو تيوب ونشبح بها. هنا راني نكمل نشبح بلا شانتيي اللي بقات لي.
هنا في لا ديكوراسيون فوزيت ليبر، تقدروا تخلوها غير بلا شونتيي، تقدروا ديروا لها الشوكولا كيما انا، نتوما والذوق تاعكم.